المجتمع المدني المصري في الحقيقة ليه أهمية كبرى في أنه بيقدم خدمات اجتماعية وتنموية وصحية وتعليمية على نطاق واسع في المجتمع المصري. هو ده دور المجتمع المدني. هو في الأول بيتكلم عن قضايا في المجتمع والأنظمة ما بتحبش تتكلم عنها. المجتمع المدني وتحديدا يعني المنظمات الغير حكومية بأشكالها الثلاثة، سواء حقوقية أو تنموية أو خدمية، في أي مجتمع ديمقراطي بتلعب أدوار أساسية. في كل دول العالم العمل الأهلي معمول علشان كده، معمول علشان في المجالات التي تخفق فيها الحكومة في تقديم الخدمات يحل محلها العمل الأهلي. والعمل الأهلي عنده هذه القدرة لأنه أقرب إلى المواطن من الحكومة إلى المواطن. المجتمع ده في مصر بينظمه قانون، وهو قانون الجمعيات الأهلية، وهذا القانون في الحقيقة هناك منذ عام 51 مناقشات مستمرة حول القانون الأنسب الذي يحرر المجتمع المدني ويعزز دوره ويقويه. الحراك اللي كان حاصل في المجتمع المصري خلال السنين اللي فاتت خلى في توقعات كبيرة جدا للعاملين بالمجتمع المدني والمهتمين بيه، انه هيكون في مساحات اكبر ويعني حريات اكتر ليهم. بعد 30 يونيو 2013 اتعملت لجنة ايام ما كان دكتور احمد البرعي وزير للتضامن الاجتماعي، واتعملت لجنة اتعمل بيها مشروع قانون، حتى معروف يعني ان هو مشروع اللي بيسموه مشروع قانون البرعي. يعني قانون زي ده يقتضي مناقشة مجتمعية، وانا اذكر انه القانون اللي عملته لجنة العمل الاهلي في الوزارة حين كنت أتولى المسؤولية فيها كان خضع كما قلت من قبل لحوالي 30 حلقة نقاشية مع الجمعيات. توصلنا إلى مشروع قانون مع وزارة التضامن في الحقيقة يعبر عن توازن دقيق ما بين احتياجات المجتمع المدني للتحرر وما بين احتياجات الحكومة للشفافية والرقابة والمتابعة للمجتمع المدني. إلا أنه مجلس النواب تقدم بمشروع من أحد أعضائه واعتمده. يمكن يكون مشروع قانون الجمعيات اللي اتقدم من البرلمان ووافق عليه في يعني بأسرع من الضوء، يعني يمكن يكون من أسوأ مشروعات القوانين أو من أسوأ القوانين اللي حكمت الجمعيات الأهلية في تاريخ مصر. وهو في مشكلة طبعا في مشروع القانون ده، زي حاجات كتير بتحصل دلوقتي مفيش شفافية. يعني احنا فجأة اكتشفنا لقينا مشروع قانون زي ما بيقول القانونيين يقولوا صدر في ليل، يعني صدر ما بين عشية وضحاها، لقينا نفسنا قدام قانون. القانون لم يناقش مناقشة مجتمعية، ولم تتح الفرصة للجمعيات انها تبدي النظر فيها. قانون الجمعيات دوت طالع في وقت يمكن يكون فيه معاناة من المواطن بسبب غلاء المعيشة، بسبب ارتفاع الأسعار، فيفترض ان هو في حالة زي دي يبقى في مساحة اكتر للمنظمات المجتمع المدني ان هي تعمل الدور اللي الدولة ما بقتش تعمله. القانون بشكله الحالي الحقيقة جاء مخيب للأمال، حط عقبات اكتر كتير من اللي كانت حتى موجودة في القانون السابق. بعض المواد هذا القانون عملت على تفريغ الدستور من الحماية التي قررها للجمعيات. الكتب مشروع قانون دوت هو يعني الدستور لا يعني في شيء. اعتقد ان هو يعني لو كان بيرجع للدستور اثناء كتابه مشروع القانون دوت، فهو كان بيرجع للدستور علشان يشوف الدستور قال ايه ويكتب عكسه تماما. هذا المشروع تقريبا يصادر كل الحقوق الموجوده في التشريعات القائمه والمقترح الخاص بالحكومه. القانون اغفل عده امور مهمه، اغفل المواثيق والاتفاقيات الدوليه، تحايل على الدستور بشان تأسيس الجمعيات بالإخطار. نص المادة 75 من الدستور كان بيتكلم عن إنشاء الجمعيات بالإخطار، لكن الإجراءات اللي أتى بها هذا القانون وخصوصا المادة الرابعة تعطي للإدارة سلطات واسعة تكاد تمحي فكرة الإخطار وتحيل إلى فكرة التسجيل. ويشكل لجنة من وزارات الدفاع والداخلية والمخابرات العامة والأمن الوطني والرقابة الإدارية، وهي كلها أجهزة رقابية. اللجنة التنسيقية اللي جايبة بيها المادة 48 والمقصود منها إن هي
مش تراقب بس التمويل، لكن تراقب التمويل وتراقب الأنشطة التي تقوم بها هذه الجمعيات. اختصاص هذا الجهاز هو البث في جميع اختيارات التمويل المحلية، بيعزز جدا فكرة القبضة الأمنية وضرورة سيطرتها على المجتمع المدني. هو منطلق من فكر أمني فقط، مفيش أي بعد تنموي ولا بعد حتى بعد سياسي. هناك اتجاه في هذا القانون إلى زيادة الأعباء المالية على الجمعيات، لذلك المادة 4 بتعمل الرسوم بعد أن كانت الرسوم 100 جنيه أصبحت هذه الرسوم 1000 جنيه. العقوبات الجنائية المنصوص عليها في القانون واللي بتتسم بالمغالاة وعدم تناسبها مع المخالفات الموجودة. والمادة 63 بتغلظ العقوبات المالية وتكاد تصل بها أو وصلت بها، آسف مش تكاد، وصلت بها إلى 1,000,000 جنيه غرامة. يعني في قيود من كل ناحيه، في كل زاويه او كل تفصيله من تفاصيل حياه الجمعيه، اللي هي لو حد فكر ان هو ينشئ جمعيه هيبقى في قيود ومشاكل بتقابله في كل لحظه من لحظات عمل الجمعيه. وده بيخلي الحقيقه مصر بيئه طارده للعمل الاهلي ولكل تعاون دولي منصوص عليه في المواثيق الدوليه. كل هذه القيود لا شك انها هتخلي الأعضاء يتراجعوا في نشاطهم ويحاولوا أنهم يبعدوا عن القانون اللي لأول مرة أدخل في قانون الجمعيات الحبس. هذا انذار بمصادرة العمل الأهلي. هذا القانون بيشوف المجتمع المدني والمنظمات مش بس مش شريك، هو بيشوفه كأنه عدو بيحاول يحجم. المجال العام كله يعني بيتم خنقه إذا جاز التعبير. مشروع القانون دوت هو موجه لغلق المجال العام تماما، لغلق المساحات امام الجمعيات الخيريه، الجمعيات التنمويه، اللي هو يمكن لو كانت مصر محتاجه الجمعيات التنمويه قبل كده، فحاليا في الوقت الحالي مصر في اشد وامس الحاجه للجمعيات التنمويه والجمعيات الخيريه علشان خاطر تقوم بالمهام والانشطه اللي هي الدوله بطلت ان هي تقوم بيها. الملاحظه الاخيره في هذا القانون انه به اكثر من 15 مطعن بعدم الدستوريه استنادا الى دستور 2014، وبالتالي فهذا القانون مآله الى الطعن عليه. طبعا الناس تقول لك لا، انا بدل ما اتحبس او بدل ما اخد لي غرامه ب1,000,000 جنيه الافضل ليا ان انا ابعد. وده الخطوره، لان احنا اتكلمنا عن اهميه العمل الاهلي بالنسبه لنا في مصر، وهذا القانون على ما اعتقد سيكون معوقا للعمل الاهلي.